من أقوى الوصفات الناجحة المجربة والمضمونة للتخلص من نزلات البرد، الكحة، السعال، وتنظيف الجهاز التنفسي. وصفة من أروع الوصفات التي ينصح بها العديد من الخبراء. وصفتنا لليوم أحبتي وصفة ممتازة جدا في تنظيف الجهاز التنفسي، علاج آلام الرأس، ضيق التنفس أو صعوبة في التنفس، الكحة، السعال، البلغم، نزلات البرد والرجفة الشديدة، بالإضافة إلى أنها تعمل على رفع المناعة وطرد السموم. وصفة ينصح بها العديد من الخبراء، صحية وممتازة لدرجة كبيرة جدا. فقط وكالعادة ما عليكم أحبتي إلا تتبع الوصفة معي إلى الأخير ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها. بالنسبة لطريقة التحضير، نحتاج أحبتي إلى وعاء أو قدر يوضع فوق النار. نحتاج كذلك إلى الحليب، سواء حليب كامل الدسم أو نصف الدسم، تستعملون أحبتي المتوفر لديكم. وفي حالة تعذر عليكم استعمال حليب أو كنتم أحبتي لا يمكنكم استعمال الحليب، فقوموا باستعمال الماء فقط، إلا أنني أفضل استعمال الحليب من أجل أن تكون الوصفة ناجحة معكم 100%. بالنسبة للمكون الثاني أحبتي وهو المسمار أو القرنفل، ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها، خاصة في رفع المناعة وكذلك منع انتشار العدوى من الفيروسات. هنا أحبتي سوف نحتاج فقط ما يعادل 3 حبات من القرنفل أو المسمار. نقوم بإضافتها إلى كأس كبير من الحليب، ثم نقوم بوضع القدر على نار هادئة حتى يصل إلى مرحلة الغليان. وهذه الوصفة أحبتي فهي وصفة مجربة مني شخصيا بعد أن عانيت بشكل كبير جدا من نزلات البرد الشديدة عن طريق انتقال فيروس في الهواء. كذلك كنت أعاني من الكحة، من السعال، من البلغم والرجفة الشديدة المرافقة للحمى. هنا أحبتي سوف نمر إلى المكون المعجزة سبحان الله وهو الكركم. بالنسبة للكركم أحبتي فمن الضروري أن يكون طبيعي 100%. تقومون بشرائه على شكل أعواد، ثم تقومون بطحنه أمام أعينكم من أجل أن تتأكدوا أنه طبيعي 100% وجديد وصحي. نحتاج فقط إلى ملعقة كبيرة ممتلئة من الكركم، نقوم بإضافتها إلى الحليب الساخن مع القرنفل، نحرك جيدا، ثم تصبح الوصفة جاهزة للاستعمال. وأهم شيء أحبتي وكالعادة تبقى طريقة الاستعمال هي أهم شيء في نجاح الوصفة. بعد القيام بتحضيرها أحبتي تقومون بشرب كأس ممتلئ بعد العشاء، يعني مباشرة قبل النوم تقومون بشربها والخلود إلى النوم مباشرة. وفي حالة كنتم تعانون من جميع الأعراض التي سبق ذكرها كالسعال، كالكحة، كنزلات البرد، الرجفة، ألم الرأس، فتقومون أحبتي بتناول الوصفة في أي وقت، إلا أنه من الضروري أن تتجنبوا التعرض للبرد وتجنب الخروج من البيت بصفة نهائية، لأن هذه الوصفة تتطلب منكم أحبتي النوم مباشرة بعد استعمالها مع وضع غطاء ساخن من أجل التعرق وإخراج السموم. هذه الوصفة تستعمل على الأقل مدة 3 أيام متتالية، وصدقوني أنها تعتبر علاج نهائي بإذن الله. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم. كالعادة لا تنسوا وضع اللايك للفيديو ومشاركة الوصفة مع كل من هو مريض، ولكم كامل الأجر والثواب بإذن الله. كالعادة أحبتي أحب أن أرحب بجميع المنضمين الجدد وكذلك بالأوفياء للقناة. دمتم في حفظ الله ورعايته، إلى اللقاء.